Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. كما راكم تشوفوا اليوم خرجتكم معايا juste باش ندير لكم لو كوراج pour vous encourager. اليوم خرجت ندير خرجت نشري سكيل مو فو بور لو ريجيم. كي نقولك تشري سكيل تو فو بور لو ريجيم ما تتخيليش اون فورتون دراهم اللي راكي تضيعيهم على الكوسميتيك ولا على نيمبورت كوا ولا على الحلوى اللي ما تصلح لوالو. 100,000 قادره تشري لك شهر مصوالح تاع لو ريجيم باش ما تاكليش لو بان الاخر. ان توكا جو بارل دو موا ميم بور نو با باش ما ناكلش الخبز الاخر باسكو نسخف عليه اللي قلي نبدله بحاجه واحده اخرى. ما تنجميش تو دان كو tu commences le régime sévèrement ما تاكليش لو بان définitivement. ما نكذبش عليك انا جو سوي با ان انج ولا جو سوي با انايا ريغلي. انا تاني نسخف، انا تاني غيرني لي غاتو كل صباح. جو سوفر ديجا اليوم لو دوزيام جور والله العظيم جو سوفر كي نوض ونشوف لي غاتو اللي صنعتهم واللي نبغيهم. هاد العام صنعت غير لي غاتو اللي نبغوهم، غاتو شوكولا ايتو. ايماجين تشوفيهم هكا حداك وما تاكليهمش، والله العظيم هذا سي ديجا انجاز كبير. علاش قلت لكم لو ريجيم اللي قنتي تصنعي الاراده. ما كاش اللي يجي في بلاصتي ويقول لي ما تاكليش الغاطو ولا ما تاكليش لو بان. نو سي موا كي ديسيد. فوالا انا جي بري ما ديسيزيون وما غاديش نعاود نولي عليها. je vais terminer, je vais continuer. والحمد لله يا ربي ما فامي يدعموني بزاف ويشجعوني psychiquement, moralement et tout, et ça c'est très important. Courage, c'est bien, tu peux y arriver. هادو ce genre de mots. هنا روحت السوبيرات هنايا حدانا mais j'ai pas trouvé. لقيتها راهم يديروا في لي travaux. je vais chercher ailleurs. غادي نحوس على بلاصه واحده اخرى ونشوف. مالوغوزمون والله العظيم سورتو في لا فيل انا وين نسكن مالوغوزمون ما عندناش قليل اللي تصيبي يبيع هذوك الصوالح تاع الريجيم اي تو. زعما سي ديفيسيل. كاين اللي يسكنوا في لي غروند فيل كلشي ديسپونيبل. حنا شينو نو راني نحوس جوست على لا فارين كومبليت ما لقيتهاش. ايماجيني. الوغ بور كومونسي لو ريجيم لقلك الحاجه الاولى لو بان باش ما تاكليش لو بان باسكو غادي تجوعي بيان سور. وانايا من عشاق الخبز، نموت على الخبز. كيما قال لك ناكل الخبز بالخبز. سورتو حدانا واحد الكوشه نشرو الخبز حامي نديرها افيك دو بور افيك دو فروماج. ايماجيني كاع هاد الصوالح اللي كنت نديرهم غادي نحبسهم. je vais faire tout mon possible باش ما نعاودش نولي لا موفيز اليمونطاسيون. فوالا غادي نروح على واحد سوبر مارشي. جيسبر غادي نصيب باسكو بور لو مومون كلشي راه مبلع توتي فيرمي. مانيش عارف. جيسبر كو جو في تروفي ونوري لكم كاسكو جي في. Tu touches rien, Sam. Hein?
Voilà. Tout est propre, tabarakallah. C'est bien. هذا الشوكولا اللي كنت نموت عليها وكنت ناكلها بزاف. هذه سامي tu touches pas hein. أرواح سامي viens. Hein? Alors là, je cherche... ne touche pas s'il te plaît Samy. Je cherche la farine complète. يا ربي نلقاها يا ربي. غادي je vais prendre غادي ندي لو كسكس كومبلي. هذا كسكس ماما هكا باش لا دا قلبي الكسكس. Est-ce que je peux prendre là la farine ma cache. La farine. Les pâtes aussi normalement qu'il y a des pâtes complètes. Ne touche pas. On est goulou que ne touche pas. Alors il n'y a pas. Tu touches pas. Samy, pousse-toi. Maman, le فيها. هيا سبعتي تسلطتيها فيا. هيا قمح الكامل. هذه هي البنات. لقيت هذا العدس الاحمر. هذا يلي اكسلون. ديريه سوب والله غير مليح هكا باش ما تبحلكش تاكلي. انا الحاجه اللي تحمسني سي كون جاشيت هكا دي شوز تنوعي باش ما تبحلكش دي بات. لا بغيتي تاكلي دي بات افيك كونتيتي بيان سور صغيره تاكلي هذاك تاع لا فارين كومبليت. كان بغيتي دو بان تبغي دو بان تاع لا فارين كومبليت هكا باش ما تضيعيش لو ريجيم تاعك. خاصني كونفيتور ولا فارين. هادو زوج ما لقيتهمش. j'ai pas trouvé. كنا هنا اتونسيون. دوك نوري لكم لا لقيت نوري لكم. هذا ماشي كومبلي ماشي سون سكر لا افيك سكر. البنات كاينه هذه ثاني هاد البوغ دو كاكاوات ثاني مليحه تنجمي تاكليها الصباح. هذه ثاني مفيده افيك دو ميل بيان سور كونتيتي ماشي كبيره. ماشي شرط تحرمي روحك نو. نسيت من هذا مخصصني هادو تاع الكافي الشيخ. الوغ ثاني طون نجمي تدي طون بصح طون كاين طون لايت. غادي نحوس عليه ونوريه لك. هذا كاع من الطون. غادي ندي هذا الطون كومبلي بالزيت النباتيه هذه باسكو جي با تروفي ناتور. كاين هاد الياغورت ناتور ثاني مليح هذا. وكاين هاد الفرomاج. ها هو فرomاج هذا ثاني ريجيم. هذا ثاني مليح. بارتي ياغورت. غادي ندي وحده زيت. شوفوا ريغاردي اون فارييتي تاع ويل دوليف. مش عارف لو بري تاعه شحال هذا. je vais le prendre. je vais voir. شوفوا فينيغر شحال اون فارييتي دو فينيغر عندي ديجا. هاني البنات شريت صوالحي مي مالوغوزمون جي با تروفي لا فارين كومبليت ما لقيتهاش. صح شريت سكيلفو. شريت لي بيسكوت صافا بو نفوت بهم كلكو جور بلا ما فوالا.
كي نوصل للدار نبارطاجي لكم كاسكو جي اشتي كوم برودوي. لي في اللي يسكنوا اللي يعرفوا لا في تاعي سي ماسكارا. والله عجبني هذا السونتر كوميرسيال تبارك الله. غادي ندير عليه فلوغ سبيسيالمون على لا بروبرتي على لي بري على سي بيان يا با ترو دو موند. ثاني ايزون اكزيجي لا بافيت اللي ما دايرش لا بافيت بو با رونتري. عجبتني بزاف والله سي بيان. كوري الجو كاع لي سونتر ولا كاع لي ماغازان كيما هكا سي بيان. شحال من واحد جا سون بافيت قالوا له خرج tu peux pas rentrer. ميم كلشي tout est propre تبارك الله. كلشي مستف كلشي propre. Tu sens la propreté. Il y a pas trop de monde. Tu circules à l'aise. Je sais pas لكن كاع لا جورني كيما هاك ولا غير في لو مومون اللي روحت له انا. en tout cas il est 2h moins le quart. والله ثاني كليماتيزي. عجبني بزاف. لا بروشين فوا جو في فيلمي ندير لكم الديتاي نوري لكم لي بري اوسي كاين اللي بعاد ويبغوا يعرفوا لي بري. فوالا. Pour ce que j'ai fait aujourd'hui, أنا toujours quand je commence le régime الحاجة اللي تخليك اللي تحمسك c'est en plus de ça tu peux pas commencer بلا ما par exemple كي غادي تحبس الخبز شا غادي دير qu'est-ce que tu vas manger à la place. انت حياتك وانت تاكل خبز. alors au moins par exemple انا ما لقيتش la farine complète. J'ai acheté des biscottes. C'est-à-dire tu peux remplacer تدي دو بيسكوت ولا هكا باش ما تحسش بالحرمان. وانا toujours je suis avec le régime اللي ما تحسش روحك راك محروم. par exemple شريت لي بات. شريت لي بات ماشي لي بات نورمال. شريت لي بات الاخرين avec la farine complète. صبت العدس الثاني لي لونتي روج سي تري بون كوم سوب هكا باش ما باغ اكزومبل تعرف شا تاكل. شريت لو فروماج هكا دي فوا تاكلها الصباح تكون عندك اون بتيت فارييتي با بوكو. الوغ هنايا دوك كي نوصل للدار نوري لكم شحال جاتني لا سوم. با بوكو بارابور ا تا سونتي بارابور انا جو سوي با ريش. ما تصيبوش دي اكسكوز. توجور trouver des moyens. toujours نقول هاد لو بروفيرب شا قلنا les gagnants trouvent des moyens et les perdants trouvent des excuses. alors ما عندك aucune excuse. ما عندي aucune excuse. لا فولونتي تتصنعها. لا فولونتي انت تجيبها. انت تقول je dois maigrir je dois maigrir pardon. je dois arrêter هاد la mauvaise alimentation هادو les mauvaises habitudes. ما وصلتش لو بوا ايديال اللي بغيته. سي بور سا نكره ندير 1 mois 2 mois je perds le poids بصح ماشي كيما نبغي. ماشي ان بوا ايديال زعما نخسر بزاف. نكره بيان سور يجوا المناسبات العرس العيد الكبير العيد الصغير وفينالمون حياتنا كاع مناسبات. الوغ لا كان درنا على المناسبات ما نحبسوش. سي بور سا il faut du courage. فوالا. انا اليوم درت شويه سبور والله ديفيسيلمون لي في مانيش نهضر كيما هكا زعما باش نقول لكم سي فاسيل ولا والله العظيم سي با فاسيل. باش تعرفوا باللي كاع الناس راهي تسوفري ماشي غير نتا tu souffres. il y a d'autres personnes qui souffrent. c'est-à-dire ne te décourage pas. اليوم نورمالمون ندير انا قلت ندير 30 مينوت اما لي درت 15 مينوت صاي عييت باسكو دا زمان جي با بوجي مع لا فواتور تخليك ما تمشيش بزاف. درت 15 مينوت ريحت وعاودت درت زدت
بقات 15 مينوت واحده اخرى. بغيت نقول لك باللي معليش عييت سي با غاف، ريح وعاود ليسونسيال كيما قال لك بو اي بيان، خير من والو، خير من ما كاش. هذه هي. il faut pas baisser les bras، faut pas baisser les bras. فوالا دوك نوصل للدار ونفيلمي لكم كاسكو جي عشتي. بون البنات كيما قلت لكم وصلت للدار وغادي نوري لكم شريت بور كومونسي لو ريجيم. هادو الصوالح يعاونوك بزاف باش تبدا الريجيم اللي تحس روحك بلي ماكش محروم. ما ديرش ان ريجيم سيفير بور موا بلوتو جو بو با فير باسكو ندير ريجيم سيفير ابري نعيا بالخف. الوغ ما نديرش ريجيم سيفير، جو مونج اكيليبري سي تو. الوغ شريت صوالح اللي يعاونوني في الريجيم. باغ اكزومبل باش نبدا بزيت زيتون. الحاجه الاولى زيت زيتون. هنا تشري زيت زيتون اللي بغيت، ليسونسيال زيت زيتون يكون عندك في الدار يعاونك بزاف. اوليو باش طيبي بالزيت ولا طيبي بغيتي ديري اوليو باش ديري لو بور ولا نجمي ديري كالكو غو تاع زيت زيتون، هذه تشد لك. فوالا هنا شريت لو كوسكوس. دي فوا هكا نبغي لو كوسكوس، فوالا ديري اون بتيت كونتيتي. ها هو لو كوسكوس كومبلي، القمح الكامل ها هو راه كاين، ديريه. من بعد نوري لكم كيش باسكو هذا ماشي كيما لو كوسكوس نورمال باش يجيك طري توجور ما تحسيش روحك بلي راكي حارمه روحك. فوالا هذا هو لو كونسيبت، هذا هو لو بوت تاعي. انا روحت سبيسيالمون روحت على جال لا فارين كومبليت ثاني هكا. هاد لا مارك ماما كاين تصيبوها قمح كامل، هذيك مليحه ما لقيتهاش، قال لي دون 2 جور ولا تصيبيها. هنا شريت في بلاصه هذا بلوتو عندي لا فارين ولا ما عنديش، باسكو لا فارين ماشي كل يوم نديرها. دي فوا باغ اكزومبل الصباح ناكل بهذا. هنايا ها هو ديجا نيكاليه منه، ها هو باغ اكزومبل تدي منه 2 بيسكوت يكفو يشبعوك، ماشي مره بمره، غير هكا باش ما تحسش بلي راك حارم روحك من الخبز. ونخير توجور نخير لو بان كومبلي. ها هو توجور نخالط القمح الكامل، هذا هو لو ميور. هذا ما تخافش منه، هي لي بون بور لا سونتي ومليح اون بليس دو سا مليح لا ديجيستيون. باسكو كي دير الريجيم وما تاكلش كوريكتومون يولو عندك بوكو دو بروبليم في لا ديجيستيون. وهذو بين صوالح اللي يساعدوا فيهم لي فيبر. ها هو كيما هذا ثاني لو كوسكوس كومبلي ولو بان كومبلي. الحمد لله راهم متوفرين عنا، ما تقولش ما كاش وماشي غاليين، سي با شير. نشوف هنا الكسكس باغ اكزومبل. ها هو الكسكس يدير 16000. ويل دوليف هذه شريتها 55000. فوالا باش تشد لي، وكاين كبيره عليها جاتني غاليه شريت غير تاع 55000. شريت ثاني ها هو شريت راني نوري لكم او ميم طون نشوفوا في لي بري. هنا ها هو الطون كيما راكم تشوفوا، ها هو ناتور، ها هو ولا ناتوريل، ورا ها هو طون كومبلي. فوالا ها هو طون اونتيي. فوالا على لويل فيجيتال. هنايا علاش الطون دي فوا تبغيت باغ اكزومبل لي بات نجمي ديريهم اون بتيت كونتيتي تاع لي بات ديري معاهم الطون نجمي تاكليهم، ولا غير جوست دو بان وحده طون هكا وتيكليتي هكا باش ما تحسش روحك باللي ما تبحلكش تاكل. فوالا الطون ها هو شريت 3 شحال 8005. ها هما 3 8005. فوالا شريت ثاني ها هما لي بات، ها هما ثاني تاع عجائن غذائيه من القمح الكامل. ها هو عجائن غذائيه من القمح الكامل، هذه ثاني مليحه راكم تشوفوا فيها جايه فونسي ماشي كيما لي بات نورمال. شريت ثاني هاد البور دو كاكاوات راكم تشوفوهم بلولين باسكو عقمتهم. بور دو كاكاوات ها هو هذه ثاني الصباح باغ اكزومبل تصيبش تاكل القهوه حليب انا ما نستغناش عليها، ندير وحده من هذو لي بيسكوت وندير 2 بيسكوت ندير فيهم هذه بور دو كاكاوات مليحه بزاف ومفيده اون بليس. ها هي ما تشروش تاع الشوكولا تاع بور دو كاكاوات هذه مليحه. داكوغ شريت ثاني كاين هذا ثاني لو فروماج ريجيم شريت غير وحده باسكو ما نبغيش بزاف، قلت غادي نسييه ونشوفه كي داير. هذا لو فروماج تاع الريجيم هذا الصباح نجم تاكله
مع الخبز ولا ديرها في السلطه ولا كيما تبغي. فوالا لو ياغورت ناتور، انا لو ياغورت ناتور ناكله بالسيف كيما يمس في الليل. جحت جافي فا، جحت بزاف باسكو سهرت. الوغ كليت ان ياغورت ناتور شويه سما كالمي وشربت الماء سيتو هكا باش ما تفشلش. ما نقولكش ساهل، ماشي ساهل بصح لو ديبي هو الواعر. شريت اللبن اوسي، هنا اللبن ديجا رانا شاربين منها. اللبن غير بغيت نوري لك بلي اللبن مليح، نجم تشرب كاس اللبن في الغوبا هكا داكور. وهنا هادو سي تري امبورطون لو كالسيوم. ماشي ريجيم ما تاكلش، هاد الافكار الخاطئه. الريجيم كاين اللي يحسب الريجيم لا ما ناكلوش، نو الريجيم ماشي ما تاكلش، الريجيم سي كوا مونجي و كومبيان. باغ اكزومبل لا شربت انا قرعه البن، قرعه البن بيان سور سي بوكو داكور، بصح كي تشرب كاس مش كيما تشرب قرعه، سي با لا ميم شوز داكور. هنا باغ اكزومبل كاين اللي يشري الياغورت ناتور يدير فيه السكر، خلينا نروح شري ياغورت نورمال ما يدير لك والو. الوغ شري ياغورت ناتور كوله ناتور، عاد تنجم دير معاه سيترون داكور. هنايا باغ اكزومبل هذه بور دو كاكاوات، شريت بور دو كاكاوات غير باش ندير باغ اكزومبل دو بيسكوت، ماشي نروح نكملها كاع ندير في الخبز وناكلها. نو الانسان يعرف ثاني يكون عنده دي ليميت. وانا شريت لي لونتي روج يعجبوني بزاف باش ندير بهم اون سوب وناكلها. هادو هما المشتريات تاعي بور لو مومون، هادو اللي نبدا بهم. بزاف عليا بقات لي. الوغ عندي لي بيسكوت بلا ما شريت لا فارين كومبليت. لا فارين كومبليت من بعد نبارطاجيها معاكم كاسكو جو في افيك. بور لو مومون الحمد لله صافا. راني يعني متمسكه بالريجيم، وان شاء الله اللي بداو معايا الريجيم كوراج نشجعوا بعضياتنا. واللي راهي مهتمه بهذا لو سوجي تخلي لي في الكومونتير باش نشجعوا بعضياتنا ونبارطاجي معاكم سكو جو مانج سكو جو في تو. سي هاد الصوالح كاع يشجعوا. الوغ سيتي تو بور لو مومون. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو تاع اليوم. ما تنسوش اللي مش مشترك معايا في القناه يشترك وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. ما تنسونيش ديروا لايك، مهم بزاف اللايك والكومونتير تاني. ما تنسوش كومونتير تاني مهم بزاف. لا بغيتو لاشين تاعي تطلع ولي فيديو تاوعي ينشافوا، لي لايك اي لي كومونتير. ميرسي بوكو للناس اللي تدعمني. شنقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله.